السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم حلقة جديدة من برنامج كندا بتكلمك فون. انتوا عارفين ان احنا نزلنا بوست على الفيسبوك وقلنا اللي حابب يتكلم يدي اوصافه للناس، يدي اوصافه للبنات او البنت اللي حابة تتكلم عن نفسها، تدي اوصاف شريك حياتها او فتى احلامها. فاحنا قلنا ان نفتح مكالمات بيننا وبين الناس في الموضوع ده، وكتير من الناس طلبت ان هي تتواصل معانا. طبعا بيتواصلوا معانا عن طريق انت بتسيب كومنت عندنا في اليوتيوب بالاخص، ومن خلال الفيسبوك احنا بنتصل بيك. النهارده احنا رتبنا اتصال مع شاب اول مره بنكلمه ونشوف هيقول ايه. اهلا وسام. السلام عليكم، كيفك؟ عليكم السلام ورحمه الله وبركاته. احنا وعدناك ان احنا نسجل معاك، صح؟ إيه. و... وانت يا وسام بتسأل على عروسة معايا. إيه. طيب يا وسام، انت دلوقتي إيه، بتسألنا معك. على عروسة. انت مفكر ان احنا عندنا قائمة عرايس وجاهزة، لكن احنا فكرتنا يا حبيبي ان احنا بنسجل معاك. بتقول انا اسمي كذا كذا، انا ساكن في الدولة الفلانية وبشتغل في الحتة الفلانية، وعايز فتاة احلامي ان شاء الله تكون فيها المواصفات دي وكده وكذا وكذا وكذا. إن شاء الله. يلا يا وسام، انت دلوقتي معانا على الهوا وبنذيع وبنسجل الحلقه وهننزلها على اليوتيوب وننزلها في الفيسبوك عشان تشوفها. دلوقتي كل بنات الوطن العربي بتسمعك يا وسام. اتفضل يا وسام، قول مواصفاتك ومواصفات شريكة حياتك اللي انت عايزها. اتفضل. اول مواصفات ان وسام خجول يا جماعه. شكله وسام خجول، ودي صفه كويسه، يعني قليل لما تلاقي راجل بيتكسف دلوقتي يعني. ولا ايه؟ ولا انت شايفه ايه؟ لا قولي، لو ليكي رأي تاني قولي يعني. انا لسه هنحاول نجرب نتصل بيه تاني ونشوف. طيب، وسام مكسوف شكله او بيهرب، ما تعرفش ايه النظام، لكن احنا برضو كده كده هنمنتج الحلقه دي ونذيعها برضو باللي حصل فيها. لان احنا يا جماعه احنا كان فكرتنا ايه من الاتصال، وفكرتنا ايه ان احنا نخلي الشباب يكلمونا، ان الشاب يظهر نفسه، ما يبقاش مختفي وراء بوست وراء كومنتات في الفيسبوك ويعبر عن نفسه ويتكلم بكل صراحه. شوف، طبعا احنا ما قلناش الاسم بالكامل، بس هو يعني عندنا في الجروب بيجي 1000 وسام، مش وسام واحد. فيعني ما نعرفش ايه الظروف، يمكن لما عرف ان احنا بنسجل او كلام من ده، مع ان احنا كنا متفقين معاه ان لكن احنا هنسجل، لكن بس للامانه برضه هو كتب لي اسف بس دقيقه انا مشغول. هو يمكن في شغل او في حد جنبه، وعلى الرغم ان احنا رتبنا مع بعض الاتصال برضه بالميعاد، لكن يمكن ما كانش حاسس بالتوقيت قوي. وفكرة البرنامج يا جماعة ان احنا مش فكرة بس اللي عايز يتجوز، هي فكرة البرنامج كلها ان هي اللي عنده اسئلة دردشه دردشة عامة، يعني اللي عنده اي اسئلة خاصة بالسفر، بالدراسة، في كندا، اي معلومات عن كندا، عن اي حاجة، وبرضو اللي عايز عروسة عن طريق برضو يعني صح، الجواز والسفر وكده. هو الدردشه بشكل عام، حتى المواضيع الحاليه، مواضيع الترند الحاليه، لو عايزين تفتحوها معانا تقولوا ارائكم فيها. حد عنده مكان بيسوق له كشغل او الو سلام. هلا ابو عجاب، كيف حالك؟ كيف حالك حبيبي؟ الله يرضى عليك. الله احنا يكرمك. بنسجل معاك برنامج اسمه كندا بتكلمك فون. انت ابو بعثت لي اليوم الرابط؟ انهي رابط يا ابو عجاب؟ اليوم مش بعثت لي الرابط على الواتس، على الماسنجر؟ على الماسنجر. ايه الرابط اللي بعته لك؟ ما احنا بنسجل معاك دلوقتي. انا ايه الرابط اللي بعته لك؟ رابط خاص بايه؟ ما بعرف. بعثت لي رابط بس ما بين معي. ما فتحتوش يعني؟ ما فتح معي. طيب يا ابو عجاب، انت كنت كلمتني وقلت لي انا راجل متخصص في صياغه الشاحنات الكبيره، صح؟ لا، ميكانيكي. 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 وكنت بتسأل ان انا في كندا، فانت بتقول ازاي الاقي شغل، مظبوط؟ فانا بعت لك رابط خاص اشرح لك بقى الرابط اللي انا بعته لك. ده رابط خاص، طبعا رابط ازاي تقدم تبع الحكومه الكنديه، ودي اللي بنقولها للناس يا جماعه. لما تقدم ما تقدمش تبع ولا مكتب مستشار هجره ولا شركه سياحه ولا الكلام ده، عشان ما تدفعش رسوم كتير
وانت تقدر تعمل الحاجه بنفسك بمنتهى السهوله. اه بتدخل على الرابط اللي انا بعته لابو عجاب، في شرح بالصور، هتكتب فين معلوماتك وهتكتب فين المطلوب منك، البيانات اللي مطلوبه منك، الاسم والعنوان الاسم والعنوان والشهادات والخبرات والكلام المطلوب منك. طبعا كتير من المهن ما بتتطلبش شهادات معينه غير شهادات الخبره، وبما ان انت كده كده لا اما عندك الورشه بتاعتك او شغال في ورشه او شغال في مصنع او شغال في نفس المجال، فسهل ان انت تجيب شهاده ب2 خبره 3 سنين خبره 5 سنين خبره، سهله عليك وسهله على اي حد. بس طبعا نصيحتي ليك ان ما تقدمش مع مكاتب بتاخد رسوم كبيره، ولا سيما ان هم بيقولوا الناس كلها عايزه تسافر، خلاص يلا اللي عايز يسافر يدفع لي $10,000 وانا اقدم له الطلب. والواحد بيفتكر ان هو خلاص قدم الطلب مع الراجل انه هيقبل، وهو هيعمل نفس الخطوه اللي احنا بنوريك تعملها ازاي. هيقدم على النت ويفتح الفايل ويحط بياناتك ويقول لك انتظر، انا متواصل مع الحكومه الكنديه. ما انت كمان يا حبيبي تقدر تتواصل مع الحكومه الكنديه. صح. في حاجه كمان برضو عايز اقولها، الناس ساعات بتفكر ان اي حد قاعد في كندا يقدر يجيب اي حد بره كندا، ويمكن النظام دوت احنا متعودين عليه، عشان موضوع ان احنا لما كنا شغالين في الخليج فيقول لك مفيش تاشيره، مفيش حد عايز حد، يقول لك اجيبك. لكن الموضوع دوت مختلف في كندا يا جماعه. صعب يعني. مش صعب، هو مفيش اصلا الموجود، يعني مفيش السكه دي او الطريق ده مش موجود. يعني في السعوديه الشركه او شخص يطلع لك تاشيره عشان تجيب واحد من بره. هنا النظام دوت مش موجود اصلا. مش موجود. لما شركه بتطلب عمال وهيكونوا من خارج كندا بيبعتوا للحكومه. عشان كده دايما هتلاقوا في كلامي بقول لكم ايه، انا هبعت لك الرابط الخاص بالحكومه الكنديه تقدم فيه مباشره. خلاص انت بعت لي رابط، انا بس اليوم شفت لك بعت رابط بس انا ما فتح معي. ما فتحش معاك خالص ولا انت اللي ما فتحتوش؟ انا ما فتح معي، يعني ما اعطاني شو الصور، ما اعطاني شيء، ما فتح معي مظبوط. طيب ابعت لك رابط كمان يشرح لك. واي حد يا جماعه عايز يسال سؤال زي دوت يتواصل معانا برضو على صفحتنا او على اليوتيوب، واحنا نبعت له الروابط المناسبه ليه والخاصه بيه. يمكن انا بعت لابو عجاب الرابط اللي خاص بالمهن اللي هتكون ملائمه لخبراته. انت شوف انت بعت لي بلكن فتح معي الرابط. الله يجبر خاطرك. الله يخليك، الله يسلمك. احنا من خلال برنامج كندا بتكلمك فون. ليك اي طلبات تانية يا ابو عجاب؟ الله يبارك في عمرك حبيب قلبي. الله يسلمك يا حبيبي، الله يبارك لك. تكفينا دعواتكم الحلوه وتحياتي ليك. على راسي. لما تنزل الحلقه اللي فيها مكالمتي ومكالمتك برسلها لك كمان. حبيبي مع السلامه حبيبي، الف سلامه، مع السلامه. واي واحد يا جماعه هيكلمنا يسجل معانا يقول مواصفاته ويقول ان هو مثلا عايز عروسه، عايز طلب، عايز حاجه، احنا هنبعت له طبعا رابط الحلقه، غير ان احنا هننزلها على الفيسبوك وعلى اليوتيوب، وهو يشيرها لاصحابه او يقول ان هو صاحب الطلب ده. تمام. طيب احنا هنجرب تاني اخر مره اتصال بوسام، وبعد كده يعني هنقفل الحلقه وهننزلها ان شاء الله في ميعادها. واي حد حابب ان هو يتواصل معانا في اي وقت زي ما قلنا، بالذات كومنت اليوتيوب يسيب لنا كومنت فيه، وهو عنده الاكونت بتاعنا على الفيسبوك، وان شاء الله نتواصل معاكم او نتصل بيكم ونكلمكم زي كده، وناخد فرصه ان احنا نتواصل مع بعض نعرف كل حاجه. يا وسام. يا وسام، مالك يا وسام؟ ولا مشغول ولا حاجه؟ قول يلا مواصفاتك كده وانت بتكلم البنات الوطن العربي دلوقتي. ايه العروسه اللي انت عايزها؟ يلا ما تتكسفش، خليك جريء عشان البنت تعجب بيك. قول يا وسام، قول، انت زي ابني، قول. اتكلم يا وسام. ما فيش. خليني اكتب لك يوم كتابه. لا وانت هتكتبها، وانت انا عايز البنات تسمع صوتك وانت بتتكلم عن نفسك تقول والله الشاب ده ان شاء الله مناسب ليا. وعلى فكره احنا مصورين مع بنات برضو، فيعني بنات بتتكلم وبتقول مواصفات شريك حياتها، وعادي انت برضو لو قلت مواصفات شريكه حياتك يعني بتتكلم. احنا بنسال انت من اي بلد، بتقول انا من البلد دي. انت كام سنه؟ انا كذا، والله انا ممكن شغال. انت ممكن تسمع مثلا حلقه بنت مثلا وتلاقيها مثلا مناسبه ليك، مثلا تقول لي طب انا مثلا عايز اتواصل مع البنت. لا، يكتب على الصفحه ويكتب على اليوتيوب انا عايز اتواصل مع صاحبه الحلقه دي.
وممكن برضو البنت دي تلاقيك مناسب ليها، فمثلا برضو تكتب لك وتبتدوا تتعرفوا عن بعض، يعني تتعرفوا على بعض وتتكلموا مع بعض وإن شاء الله يحصل نصيب. فأنت يعني مفيش كسوف ومفيش خجل، قول مواصفاتك عادي. اتفضل. يعني قول سنك، قول بتدرس ايه، بتشتغل. احنا نسألك طيب، انت عندك كام سنة يا وسام؟ شو؟ يلا نسألك، كل واحد يسألك سؤال. عندك كام سنة؟ عمري 20. حلو. بتدرس؟ بدرس أدب إنجليزي. ممتاز. في سنة كام في الكلية؟ السنة الثانية. في السنة الثانية في الكلية. ممتاز. يا طيب انت بتشتغل مع الدراسة ولا دراسة بس؟ لا، بشتغل بصلح جوالات. جدع. يعني مشروع خاص ولا بتشتغل مع حد؟ لا، مشروع خاص. طيب كويس. طيب من كويس. أي بلد؟ سوريا. فين في سوريا؟ من دمشق. من دمشق. كويس. عايز تتجوز وتسكن فين؟ يعني عايز العروسة من أي بلد؟ من أوروبا؟ عايزها عربية ولا أجنبية بقى؟ حلو السؤال ده. جميل. تنتين عادي. الاتنين عادي. طيب. طب قول مواصفات البنت اللي انت عايز ترتبط بيها. يعني مثلا سنها، يعني بتدرس عادي، يعني بتشتغل. كل المواصفات اللي في دماغك. يعني سنها من 20 ل 25. يعني أكبر منك عادي. طيب ماشي. يعني ل5 سنين يعني بس. بتفتح انت المجال عشان ما تضيعش فرصة. يلا. طيب خلاص. طيب ايه تاني؟ تكون دراستها دراسة معينة، يعني دراسة مثلا عليا، مش فارقة الدراسة، تكون بتشتغل عادي مش شغالة. لا، بتشتغل عادي، يعني انه ما وتدرس. ماشي. حلو. ايه تاني؟ عايزها حلوة ولا وحشة؟ اكيد حلوة. اكيد حلوة. كويس. انت كده طالب مواصفات من الجنة. انت كده عايز حور العين مش حور الطين. طيب ايه تاني من المواصفات اللي في دماغك؟ قول يا وسام، انت زي ابني، قول. والله بتخجل شوي. لا مفيش خجل يا وسام ولا اي حاجه. طيب. احنا بنحاول نوصل صوتك والله، واحنا يعني طيب. مش قصدنا ان احنا بقى يا حبيبي لما ننزل المكالمه دي ونبعتها على صفحتنا في الفيسبوك ويجي تعليقات على الموضوع بتاعك، تقول انا صاحب الموضوع، او تشوف التعليقات مين اللي اعجبت بالمكالمه وقالت والله الشاب كويس او الشاب منيح، او حتى عملت اي تعليق ايجابي، فممكن يعني تظهر نفسك لو عايز وتقول انا الشاب اللي كنت في المكالمه وهتواصل مع فلانه، او انت تكلمها مباشره او كده. فاحنا كده ايه يعني، خلينا البنت تسمع من الشخص نفسه، وشخص جريء اتكلم واظهر نفسه واظهر مواصفات اللي هو عايزها، اتكلم عن نفسه وظهر، بدل ما يكون يعني ناس تقول انا مش عارفه مين اللي بتكلم معاه. على الاقل يعني تبقى شافت طريقته وشخصيته. تمام. وان شاء الله بس ننزل المكالمه بعد ما نمنتجها ونبعت لك الرابط، نقول لك خد بالك الموضوع نزل اهو عشان تتابعه. خلاص اتفقنا؟ تمام. ماشي يا حبيبي. ماشي يا وسام. شكرا ليك يا وسام. شكرا ليك يا حبيبي. مع السلامه. مع السلامه. الله يسلمك. زي ما انتوا شفتوا كده يا جماعه، وسام كان خجول في اول المكالمه، والحمد لله عرفنا نتواصل معاه. يعني ضيعنا شويه من الخجل اللي عنده وسالناه احنا عشان ما يبقاش فيه خجل ولا كسوف. ويا رب بس يعني نقدر نوصل صوتنا، صوت الناس دي، كل اللي عايز حاجة احنا بنحاول نوصل صوته عن طريق طبعا اليوتيوب والماسنجر. بالظبط. انتوا عارفين دايما اللي بيحصل في مشاكل جروبات الفيسبوك ان الناس بتبقى مش صادقه، الناس بتبقى مش معروفه، في كذب بيحصل، وبيكتبوا كده كمان في الجروب ان وبيكتبوا الكلام ده. يعني بيبقى بنت تكتب مواصفات ولا بيكتب مواصفات، بيدخلوا يتكلموا مع بعض. طبعا بيبقى في شويه انتقادات طبعا من الكلام اللي هو بيكتبوه. ليه بتكتبوه؟ بيكتشفوا اخطاء في بعض، حاجات مش صادقه بيكتبوها، بيرجعوا يتكلموا عنها في الجروبات. وطبعا دي حاجه مش كويسه جدا. فاحنا بنحاول ان احنا نكلم اللي بيبعتوا لنا، لان هم حاسين ان هم في الجروب الغلط، او حاسين ان هم مع ناس مش صادقه. فعايزين نوصل صوتهم لناس بره الجروب
مش شرط بس اللي في الجروب، بره الجروب. وبرضو يعني نوصلهم لجميع الدول العربية، اللي هم بقى موجودين في الدول الأجنبية أو الدول العربية، وبرضو يتفرجوا عليه أو يسمعوا المواصفات اللي هو عاوزها، وإن شاء الله خير بإذن الله ونقدر وزي ما انتم نستفاد شفتوا منه. البرنامج بتاعنا شامل وكامل، بنتكلم في اي موضوع، فاللي حابب ان هو يتواصل معانا بس يبعت لنا كومنت على اي حلقة من الحلقات اللي تعجبه في اليوتيوب، واحنا نتواصل معاه، وعن طريق برضو الفيسبوك. ان شاء الله كل خميس هننزل حلقة، استنونا بإذن الله. خلاص احنا كل يوم خميس ان شاء الله ملتزمين معاكم اسبوعيا، لغاية لما يكون عندنا جدول جديد ان احنا ننزل يومين في الاسبوع. إن شاء الله. تحياتي ليكم، وان شاء الله نتقابل في الحلقة الجاية. وما تنسوش طبعا تعملوا شير للقناة، وتعملوا لايك، وتنشروا القناة على قد ما تقدروا في كل جروباتكم، عشان اللي حابب يعني يتواصل معانا ونقدر نوصل صوت أي حد محتاج أي مساعدة، أي سؤال نقدر نجاوبه عليه. يعني لو عجبتك اي حلقة او عملت شير من نفسك، فاحنا بنقول لك يعني شكرا جدا على المجهود اللي انت عملته. الشير بيساعد جدا ان الفيديو يوصل والقناة تنتشر، وان الفكرة تكون متاحة لكل الناس ان هي تتعامل معانا وتتكلم معانا. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.